اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تویسونی وان توعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظولی مالی و اہلی و ولدی و والدی و ذریتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما حطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات و من نحوساتہم و من نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والأوتار والأوتار والقمر والراس والزنبی والإقلیل ومن شر كل ذی شر من الجن والإنس والشیاطین وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساکت ومتحرک وساکن وہمت وشمت ولمت وذاکر وانثی ومن آفات السماء والارض ومن شر البریات والبحریات اجمعین واموا ابصارهم واغضوا لسانهم وایدیهم وعلمونی علما الذی یکون نافعا وصرفا علی جمیع العلوم وآتونی رزقا حلالا طیبا وجلبتکم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء الی بالمودۃ والمحبۃ وانصرونی نصرۃ علی سائر الاعداء واخبرونی ما فی الحوادث الخیر والشر قبل الوقت الوقوع وما اطلب من اخبار العالم الأجل ساعة البحا بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصحابہ وعلی آلہ شریف. سیدی محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تویسونی وان توعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظولی مالی و اہلی و ولدی و والدی و ذریتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والأوتار والقمر والراس والزنبی والإقلیل ومن شر كل ذی شر من الجن والإنس والشیاطین وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساکت ومتحرک وساکن وہمت وشمت ولمت وذاکر ومن آفات السماء والارض ومن شر البریات والبحریات اجمعین واموا ابصارهم واغضوا لسانهم وایدیهم وعلمونی علما الذی یکون نافعا وصرفا علی جمیع العلوم وآتونی رزقا حلالا طیبا وجلبتکم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء الی بالمودۃ والمحبۃ وانصرونی نصرۃ علی سائر الاعداء واخبرونی ما فی الحوادث الخیر والشر قبل الوقت الوقوع وما اطلب من اخبار العالم الأجل ساعة البحا بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصحابہ وبلادہ شریف. سیدی محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما حطت علیہ شفقۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والأوتارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البرية والبحرية أجمعين وأعموا أبصارهم وأغمضوا لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالمين الأجل ساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابه ووالده شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما حطت علیہ شفقۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والأوتارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البرية والبحرية أجمعين وأعموا أبصارهم وأغمضوا لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالمين الأجل الساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ ووالدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تعینونی وان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی وولدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما حطت علیہ شفقۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والأوتارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البرية
الباریات والبحریات اجمعین واموا ابصارهم واغبدوا لسانهم وایدیهم وعلمونی علم الذی یکون نافعا وصرفا علی جامع العلوم وآتونی رزقا حلالا طیبا وجلبتکم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء الی بالمودۃ والمحبۃ وانصرونی نصرة علی سائر الاعداء واخبرونی ما فی حوادث الخیر والشر قبل الوقت الوقوع وما اطلب من اخبار العالم الاجل اسات البحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحبہ وبلادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام علیہم السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی واہلی وولدی وبلدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما حطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإقليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساقط ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذكر وأنثى وذاکر وانثى ومن آفات السماء والارض ومن شر الباریات والبحریات اجمعین واموا ابصارهم واغبدوا لسانهم وایدیهم وعلمونی علم الذی یکون نافعا وصرفا علی جامع العلوم وآتونی رزقا حلالا طیبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء الی بالمودۃ والمحبۃ وانصرونی نصرة علی سائر الاعداء واخبرونی ما فی الحوادث الخیر والشر قبل الوقت الوقوع وما اطلب من اخبار العالم الاجل اسات البحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وآلہ وصحبہ وبلادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی وولدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإقليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساقط ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذاكر وانثى ومن آفات السماء والارض ومن شر الباریات والبحریات اجمعین واموا ابصارهم واغبدوا لسانهم وایدیهم وعلمونی علم الذی یکون نافعا وصرفا علی جامع العلوم وآتونی رزقا حلالا طیبا وجلبتکم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء الی بالمودۃ والمحبۃ والمحبۃ وانصرونی نصرة علی سائر الاعداء واخبرونی ما فی الحوادث الخیر والشر قبل الوقت الوقوع وما اطلب من اخبار العالم الاجل سات البحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحبہ وبلادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین
بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی و اہلی و ولدی و والدی و ذریاتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما احاطت لہ شفقۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساقط ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات بحریات اجمعین وامو ابصارهم واغبدوا لسانهم وایدیهم علمونی علم الذی یکون نافعا وصرفا علی جميع العلوم وآتونی رزقا حلالا طیبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء الی بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و آلہ و صحابہ و والدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان ابن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی و والدی و ولدی و والدی شریف و والدی و ذریاتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما احاطت علیہ شفقۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساقط ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وآموا أبصارهم واغبدوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من اخبار العالم الاجل الساعة البحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و آلہ و صحابہ و والدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان ابن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی و ولدی و والدی و ذریاتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما احاطت علیہ شفقۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق ولاحق وسابق وناطق وساقط ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء
ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأعموا أبصارهم وأغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لي جلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من اخبار العالمی الاجل ساتا البحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و آلہ و صحابہ و بالادہ شریف سیدی بابا الادی شریف سیدی محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان ابن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما حطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذاكر وانثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأعموا أبصارهم وأغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما حطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين
أجمعين وأعموا أبصارهم وأقبضوا لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة البحا بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابه وعلى آله شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تعمدونی فی مرادی ومقصودی وفضولی مالی واہلی وولادی وولدی وولدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفاعۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذاكر ومن آفات السماء والأرض ومن شر البرية والبحرية أجمعين وأعموا أبصارهم وأقبضوا لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في حوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة البحا بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابه وبلاده شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی وفضولی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفاعۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البرية والبحرية أجمعين وأعموا أبصارهم وأقبضوا لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة البحا بحق سید الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وصحابہ وولدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ
رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی و والدی واحفظوا لی مالی و اہلی و ولدی و والدی و ذریاتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات و من نحوساتہم و من نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والزنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأموا أبصارهم وأغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في حوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم جل أسات البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ ووالدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تعینونی وان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی وولادی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والزنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأموا أبصارهم وأغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في حوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم جل أسات البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآلہ وصحابہ ووالدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی واہلی وولدی ووالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والزنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأموا أبصارهم وأغضوا لسانهم
وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لي جلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالمين الأجل أسات الوحال وحبيك سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه وآله شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ كلكم بأمر الله أن تغيثوني وأن تعينوني وأن تمدوني في مرادي ومقصودي وفضولي مالي وأهلي وولدي وولادي وذريتي وإخواني وأحبائي وأصدقائي وما أحاطت عليه شفقات قلبي من آفات الدنيا والآخرة ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزهل والمشتري والمريخ والشمس والزهرات والأوتارات والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذاكر وانصى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأعموا أبصارهم وأكبدوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالمين الأجل ساعة الوحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وآله شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزهل والمشتري والمريخ والشمس والزهرات والأوتارات والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأعموا أبصارهم وأكبدوا لسانهم وأيديهم علموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالمين الأجل ساعة الوحال بحق سيد الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحبہ وآلہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی وولادی شریف
ووالدي وذرياتي وإخواني وأحبائي وأصدقائي وما أحاطت عليه شفقات قلبي من آفات الدنيا والآخرة ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزهد والمشتري والمريح والشمس والزهرات والأوتارات والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ومعاند ولا حق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر لمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البرية والبحرية أجمعين وأعموا أبصارهم وأكبدوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة الوحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ وبالادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان ابن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والأوتارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البرية والبحرية أجمعين وأعموا أبصارهم وأكبدوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من اخبار العالمی الاجل ساعة الوحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ وبالادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان ابن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والأوتارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البرية والبحرية أجمعين وأعموا أبصارهم وأكبدوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء
على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم يا جل الساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تویسونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظولی مالی و اہلی و ولدی و والدی و ذریتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما حطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات و من نحوساتہم و من نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والأوتار والأوتار والقمر والراس والذنب والإقليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وهمة وشمة ولمة وذكر وأنثى وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات اجمعین واموا وابصارهم واغضوا لسانهم وايديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة البحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصحابہ وعلى آلہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تویسونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظولی مالی واہلی وولدی وولدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والأوتار والقمر والراس والذنب والإقليل ومن شر كل ذي شر ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذكر ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وأموا وأبصارهم وأغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير
حوادث الخیر والشر قبل الوقت الوقوع وما اطلب من اخبار العالم الاجل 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 ساتا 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 البحا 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 بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وصحبہ وبالادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان ابن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما حطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والذنب والاکلیل ومن شر کل ذی شر من الجن والانس والشیاطین وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وسابق وناطق وساقط ومتحرک وساکن وحمۃ وشمۃ ولمۃ وذکر وانثى ومن آفات السماء والارض ومن شر الباریات والبحریات اجمعین واموا ابصارهم واغبضوا لسانهم وايديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جامع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الاجل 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 ساتا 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 البحا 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 بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وصحبہ وبالادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان ابن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والذنب والاکلیل ومن شر کل ذی شر من الجن والانس والشیاطین وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساقط ومتحرک وساکن وحمۃ وشمۃ ولمۃ وذکر وانثى ومن آفات السماء والارض ومن شر الباریات والبحریات اجمعین واموا ابصارهم واغبضوا لسانهم وايديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جامع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل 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 الساعة ساعة ساعة البحا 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 بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحبہ ووالدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان ابن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تعینونی وان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی وبالادی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والذنب والاکلیل ومن شر کل
كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والباريات والبحريات أجمعين وأموا أبصارهم وأكبدوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في حوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآلہ وصحبہ وبلادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی واہلی وولدی وبلدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما حطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإقليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذاكر وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأموا أبصارهم وأكبدوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة البحال وحبيبك سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآلہ وصحبہ وبلادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی وولدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإقليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأموا أبصارهم وأكبدوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة
والمحبت بنصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة الوحال بحق سيد الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ وآلہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی واہلی وولدی ووالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والزنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساقط ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات اجمعین وامو ابصارهم واغبدوا لسانهم وأيديهم علموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة الوحال بحق سيد الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ وآلہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی شریف ووالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والزنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساقط ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وآموا أبصارهم واغبدوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة الوحال بحق سید الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ وآلہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین
بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکات کلکم بامر اللہ ان توغیثونی و ان تعینونی و ان تمدونی فی مرادی و مقصودی و فیضولی مالی و اہلی و ولدی و والدی و ذریاتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما حطت علیہ شفاقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات و من نحوساتہم و من نحوسات الزہری ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والزنب والاقليل ومن شر كل ذي شر من الجن والانس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند معاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وهمة وشمة ولمة وذاكر وانثى ومن آفات السماء ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأعموا أبصارهم وأغمضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لي جلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من اخبار العالمی الاجل ساتا الوحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحبہ وولادہ شریف سیدی وبالادہ شریف سیدی محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکات کلکم بامر اللہ ان توغیثونی و ان تعینونی و ان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظولی مالی و اہلی و ولدی و والدی و ذریاتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما حطت علیہ شفاقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والزنب والاقليل ومن شر كل ذي شر من الجن والانس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وهمة وشمة ولمة وذاكر وانثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأعموا أبصارهم وأغمضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة الوحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکات کلکم بامر اللہ ان توغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظولی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما حطت علیہ شفاقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزهرات والعطارد
والآدي والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وهمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وأبصارهم وأغض لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة البحا بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحابه وعلى آله شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تعمدونی فی مرادی ومقصودی وفضولی مالی واہلی وولادی وولدی وولدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفاعۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمة وذاكر ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وأبصارهم وأغض لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة البحا بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحابه وبلاده شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی وفضولی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفاعۃ قلبی من آفات الدنیا والآخرۃ ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وأبصارهم وأغض لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم
الاجل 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 ساتا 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 البحال بحال بحا بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وصحابہ وبالدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی و بالدی واحفظوا لی مالی و اہلی و ولدی و والدی و ذریاتی و اخوانی و احبائی و اصدقائی و ما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات و من نحوساتہم و من نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأموا أبصارهم وأغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ ووالدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تعینونی وان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی وبالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتہم ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر الباريات والبحريات أجمعين وأموا أبصارهم وأغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ وبالدہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ و بحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی و مقصودی واحفظوا لی مالی واہلی وولدی وبالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند
وناطق وساقط ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذكر وأنثى وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وأبصارهم وأقبض لسانهم وأيديهم واللمون علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة الوحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه وآله شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ كلكم بأمر الله أن تغيثوني وأن تعينوني وأن تمدوني في مرادي ومقصودي وفضولي مالي وأهلي وولدي وولدي وذريتي وإخواني وأحبائي وأصدقائي وما أحاطت عليه شفقات قلبي من آفات الدنيا والآخرة ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزهل والمشتري والمريخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمات وشمات ولمات وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وأبصارهم وأقبض لسانهم وأيديهم واللمون علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل ساعة الوحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وآله شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی وحفظوا لی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزهل والمشتري والمريخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وأبصارهم وأقبض لسانهم وأيديهم علموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة الوحال بحق سيد الأبرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحبہ وآلہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین
بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا مالی واہلی وبلدی وبالدی شریف ووالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزهر والمشتري والمريخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولا حق و سابق و ناطق و ساکت و متحرک و ساکن و حمت و شمت و لمت و ذاکر لمت و ذاکر و انصا و من آفات السماء والارض و من شر البریۃ والبحریۃ اجمعین و آموا ابصارهم واغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم الأجل الساعة البحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ وبالادہ شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا مالی واہلی وولدی ووالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوسات الزهر والمشتري والمريخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البرية والبحرية أجمعين وآموا أبصارهم واغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من اخبار العالم الاجل ساعة البحال بحق سید الابرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وصحابہ وبالادہ شریف شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وان تعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظوا مالی واہلی وولدی ووالدی وذریاتی واخوانی واحبائی واصدقائی وما احاطت علیہ شفقات قلبی من آفات الدنیا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزهر والمشتري والمريخ والشمس والزهرات والعطارد والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة
ولمات وذاكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وأعموا أبصارهم واغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم جل الساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله بسم الله الرحمن الرحيم يا ملائكة كلكم بأمر الله أن تغيثوني وأن تعينوني وأن تمدوني في مرادي ومقصودي واحفظوا لي مالي وأهلي وبالا وأهلي وولدي وبالا ووالدي وذريتي وإخواني وأحبائي وأصدقائي وما حطت له شفقات قلبي من آفات الدنيا والآخرات ومن نحوساتهم ومن نحوسات الزهر والمشتري والمريخ والشمس والزهرات والأوطارات والقمر والراس والذنب والإكليل ومن شر كل ذي شر من الجن والإنس والشياطين وسائر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند ولاحق وسابق وناطق وساكت ومتحرك وساكن وحمة وشمة ولمة وذكر وأنثى ومن آفات السماء والأرض ومن شر البريات والبحريات أجمعين وأعموا أبصارهم وأغضوا لسانهم وأيديهم وعلموني العلم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم وآتوني رزقا حلالا طيبا وجلبتكم لجلب قلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في حوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلب من أخبار العالم جل ساعة البحال بحق سيد الأبرار محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحابه وبالاده شریف سید محی الدین حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ وبحق سلیمان بن داؤد علیہ السلام برحمتک یا ارحم الراحمین اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ